اشرح لي ذاك وهذا، قلها للناس وكررها. كن فضوليا وأكثر السؤال، كن فضوليا وأطلق الخيال، كن فضوليا وأكثر السؤال، كن فضوليا وأطلق الخيال، كن فضوليا جيل يستفسر يسأل، هو جيل أسعد أجمل، يفهم دنياه يعمرها. لاحظ وابحث وتفكر وتساءل واسمع وانظر، فكك أشياء. لاحظ وابحث وتفكر وتساءل واسمع وانظر، فكك أشياء وركبها. لماذا وكيف وماذا، اشرح لي ذاك وهذا، قلها للناس وكررها.